السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في بي تي بي نيوراند. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لا فورميلاسيون دو بيتون سون لا ميثود تريكوريس. نبداو على بركة الله. اول حاجه كنبداو في لا فورميلاسيون دو بيتون هي لو تراساج دي كورب كانونيميتريك دي زيشانتيون ديال لي 3 كونستيتون. كاين لو صابل، كاين جي 1 جي 2. كما كتشوفوا في لا كورب عندنا لاناليز كانونيميتريك. تيكون عندنا اول حاجه كنديروها هي كطراساج. تيكون عندنا واحد الطابلو تيكون فيه لي طاميزه. عندنا طاميزه ديال جي 1 جي 2 جي 1 لو صافي. كيفاش كنطراسيوها؟ تنجيو ناخدو واحد ليكزومبل. مثلا عندنا في جي 2 كناخدو عندنا جي 2 لو طامي 8 عندها 0.1%. كنمشيو لاكور ديالنا كنقلبو على 8 مليمتر. ملي جيت 8 مليمتر اللي عندها واحد الفالور ديالها هي 0.1، يعني كتكون هنايا. هي لو بوان ديالنا. نفس الشيء كنتمو غاديو مع 10 مع 10 مع 12 12.5 16 20 25 31.5 حتى كنكملو لي طامي ولي طاميزه ديال كل كونستيتيون. من بعد كتجيو ليطاب الثاني هي لا ديتيرميناسيون دي كلاس دي لا ديتيرميناسيون دي كلاس كانولير دي زيشانتيون. يعني عندنا بوتيت تي سور غروند تي. شنو كتعني بوتيت تي على لو غروند تي؟ يعني لو بوتي ديامتر دو ليشانتيون على لو غروند ديامتر دو ليشانتيون، سوا في الوصابل سوا في جي 1 جي 2 او مليمتر. l'étape numéro 3 هي لا ديتيرميناسيون دو تي ماكس. كنديرو واحد ليتود ديال تي ماكس، علما ان تي ماكس شيكال هو دي دو لا غرافيت جي 2. يعني تي ماكس تساوي هو الكون ديامتر دو لا غرافي جي 2، يعني اكبر ديامتر في جي 2. كتمشي لاكور ديالنا نمشيو لاكور ديال جي 2 هي هادي كما كتشوفوها. سي اون كورب كونتيني. كنشوفو اكبر ديامتر عندنا هو 31، ولكن حنا في كماروكين كناخدو اكبر ديامتر في جي 2 هو 20 مليمتر. كناخدو 20 يعني حنا لقينا دي ماكس. من بعد كنطراسيو لا كورب دو ريفيرونس اللي هي هادي بهاد الخط الزرق. لا كورب دو ريفيرونس قبل ما كنطراسيوها تيخصنا نحددو لي بوين. كيخصنا حتى نحددو لها اكس ايكغيك. اكس ايكغيك ديالها كيفاش كنحددو لها اكس و اي. كنمشيو كاين واحد العلاقه تقول لك بلي اكس اتيغال هي تي ماكس على جوج. إيكغيك اتيغال عندنا 50 ناقص راسم ديال تي ماكس بلس كا اس بلس كا بي. هاي بلاتي غادي نشرحو كل حاجة بوحدها. تي ماكس راه هو هداك الأكبر ديامتر اللي خدينا هو 20 مليمتر. كا هي واحد لا فالور كنجبدوها من لي كلاس دو بيتون. كلاس بيتون مثلا حنايا كنخدمو ب 350 كيلوغرام بور متر كوب اللي هو بي 2. الكلاس ديالو بي 2. كنشوف واش غرانولا غولي ولا كونكاسي. غادي نخدمو بلي غرانولا كونكاسي اللي هي لا فالور ديالو جوج. ها كا لقيناها عطنا كا اس. كا اس تيغال هي 6 ام اف موان 15. شنو هي 6 ام اف؟ ام اف ام اف سي لو موديل دو فينيس.
الموديل دو فينيساج يمكن لكم سبق لكم وقيلا خدمتوه في لاناليز كالومتريك لي زيسي ديال لاناليز كالومتريك. يعني 6 مضروبة في ام اف، ام اف تيكالا 2.71. كاب كندوزو بقاتلنا كاب بي، كاب بي تيكال واحد لا كونديسيون كيقولك 5 ا 10 سي سي لو بيتون اي بومبي بومبي sinon كابي إيكال à زيرو. يعني عندك من 5 حتى ل10، إلا كان بيطون بومبي، إلا مكانش بيطون بومبي كتاخد كابي إيكال à زيرو. دابا كتطبق الآية ديالك كتجي عندك دي إكس دي ماكس قسم على جوج، عندنا 20 نقسمو على جوج 10 مليمتر، إكغيك كنديرو 50 خاصنا دي ماكس لي هي 20 بلس ها هي كا كانولا كونكاسي جوج بلس 1.26 تاع كاس حسبناها 6 مضروبة في 2.71 ناقص 15، وخديت انا كابي خديت فيها الفالوا ديال 1.9، لقيت إيكغيك تيكال 57.79%. يعني انا دابا لا كورب ديال الريفيرونس راني لقيت اكس ولقيت إيكغيك. كتمشي كتراسي كتقلب على 10 مليمتر عندك هنايا في لاكورب اللي هي عندها 57 قول 58%، كتراسي لو بوان ديالك هنا فين جاتني لو بوان ديال لا كور دو ريفرونس، تراسي لا كور ديالك.